السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ كلشي بخير وعلى خير؟ اخوان، اليوم الحد، مدينة سطات. الاخوان، اليوم بتاريخ 1 شهر 12 2024، جينا نشاركوا معكم الاخوان اليوم الاثمنه ديال الدجاج الفيومي، الدجاج البلدي والبيبي، وكذلك غنشاركوا معكم حتى البيض البلدي. بقاو معنا الاخوان، ما تمشيو فين حتى تكملوا معنا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعرفوا الاثمنه. الاخوان، السلام عليكم، كي داير اخويا رفقي؟ سير مرضي. لاباس عليك؟ امورك مزيان؟ كلشي بخير؟ والله الحمد الله لله. يحفظك، خير كثير هذا. شحال الثمن ديال هذاك الفيوم يا خويا؟ 70 درهم باش كنبيعوا الوحده. الوحده؟ كله مع التوقات هذوك؟ كلهم مع تماك؟ التوات كاين انتم الاخوان. كاين الذهبي وكاين الفضي. هانتوما الاخوان، كما كتسمعوا العتوقات، كاين الذهبي والفضي، كلهم عتوقات الاخوان، اللهم بارك. الثمن ديال هاد الفرارجه الفقيه؟ هذوك اخويا 2600 الواحد. 2600 ريال الواحد. وهادو اللهم 2400، هادو 2400. هذوك 120 درهم الواحد. اللهم بارك. وهاد الفليلسات الصغار؟ 30 درهم مرضي الوالدين. 30 درهم. هانتوما الاخوان، كما كتسمعوا، هاد الفليلسات الصغار راهم 30 درهم الاخوان، اللهم بارك. هاد الفريرجات هادو؟ ها مولاهم حداك. شحال هادو الثمن؟ خويا، انا كنبيع السومه شوية حنينه، 2400. 2400 الواحد؟ الواحد الواحد. 120 درهم. كتبيع السومه حنينه. كما قال لكم الاخوان، راه 120 درهم الواحد، اللهم بارك. عطينا الثمن ديال هاد البيبيات. خويا، كاينه 5000، كاينه 5000، كاينه 4400. هذا كل حساب. هذا خويا بيبيات من 3400. جماعة حساسنا. البيبيات 3400 الوحدة الفقيه، اللهم بارك. الاخوان، كما كتسمعوا، راه 170 درهم الوحده. الثمن ديال هاد الفراج في يوميا؟ اخويا، دوك 100 درهم. 100 درهم، اللهم بارك. واللي بغى شي حد تصاوب معاه. الثمن ديال هاد البيبي؟ هذوك 5200 جوج، 7000 اخويا، تقلب. هانتوما الاخوان، كما كتسمعوا، 7000 ريال، 350 درهم هاد البيبي هذا، اللهم بارك. البيض اخويا 40 ريال ديال الفيو. هانتوما الاخوان، كما كتسمعوا، البيض ديال الفيومي راه 2 درهم، 40 ريال الاخوان، اللهم بارك. الفقيه، واللي بغى شي حاجة اخويا، ولا تخلي لنا رقم التليفون ديالك. مرحبا. خلي النمرة ديال التليفون ديالك. نعم اسيدي، واخا انا نكمل مع خويا. انا التليفون ديالك الفقيه؟ 06. 06. 70. 70. 23. 23. 65. 65. 63. 63. الاخوان، الرقم ديال الاخ ديالنا هنايا، اللي بغى شي حاجة راه يتواصل معاه. سلعه مليحة نقيه، البيبي موجود، الفروج راه موجود، العتوقه موجوده، اللي بغيتي هنايا راه كلشي موجود، اللهم بارك. رضوان الحاج هو. نعم خويا. كنطلب من الناس الكبار ياكلوا الدجاج البلدي. علاش؟ الدجاج البلدي ما فيهش شحمه. يعني ما كيكونش أيوا، ميدوم على حساب كوليسترول. اي اللحم ولا ب 2200، 2000 ريال. هانتوما الاخوان، كاين واحد الشلل السيد الكامل. هنايا راه كساب وداك الشيء، راه كيبيع هذا، كيقول لك كيطلب من الاخوان باش ديما ياكلوا الدجاج البلدي، احسن لهم من اللحم وحسن لهم من اي حاجة على حساب الكوليسترول. والله يدير الخير والله يجيب الشفاء، الله يجيب الشفاء. اللهم يسر الفقيه، اي الله ييسر، اللهم امين. الله يرحمنا، الله يرحمنا. فينا. اللهم امين. هانتوما الاخوان، اللهم بارك، الوليدات ديال الحمام راهم موجودين الاخوان. العتوقه كذلك راه حتى هي موجودة الاخوان، اللهم بارك. والقنيه حتى هي راه موجودة الاخوان. با محمد، الثمن ديال هاد القنيات، الله يرحم لك الوالدين؟ 60، 65. 60 درهم، 65 درهم. هانتوما الاخوان، كما كتسمعوا، هاد القنيه هادي moyenne راه 60 درهم، 65 درهم الوحده. الوليدات ديال الحمام اش دايرين اليوم ابا محمد؟ 500 للجوجه. هانتوما الاخوان، كما كتسمعوا، الوليدات ديال الحمام راه 500 ريال الجوجه. وهاد العتوقه الثمن ديالهم اللي عاطين؟ خويا عبد اللطيف، الثمن ديال هاد العتوقات، الله يرحم لك الوالد؟ 1000 ريال الواحد. 50 درهم. هانتوما الاخوان، كما كتسمعوا، هاد العتوقات، اللهم بارك، راهم 50 درهم الوحده. الله يحفظك خويا، الله ييسر. با محمد، الوز الثمن ديالو شحال داير؟ 800، 700. هانتوما الاخوان، راه الوز راه داير 40 درهم، 35 درهم الاخوان الوحده، اللهم بارك. هانتوما الاخوان، اللهم بارك، الفلوس ديال الفيوم يا الاخوان. السلام عليكم سي احمد. الله يحفظك. كي داير اخويا؟ بخير. فليلس هادو فضي ولا ذهبي ولا مخلطين؟ انتم الاخوان فليلسات ديال الفيوم راه الذهبي او الفضي الاخوان. شحال الثمن ديالهم؟ 240. هانتوما الاخوان راه 12 درهم الواحد. اللهم بارك. هانتوما فليلسات راهم زوينين، اللهم بارك. الثمن ديال هاد البيبيه اخويا سي احمد؟ 120 درهم. هانتوما الاخوان هاد البيبيه هادي راه 120 درهم. اخوان قنيه، اللهم بارك الاخوان، قنيه حتى هي. شحال دايرة هاد القنيه اخويا؟ كله شمال. كل وحده كاينين ذكوره ولا نتاوي؟ كورة ونتاوي. مخلطين ذكوره ونتاوي. هانتوما الاخوان اللهم بارك. ذكر ولا نتوى هذيك؟ هذه. ذكر. شحال داير تقريبا الثمن ديالها؟ 2400. هانتوما الاخوان هاد التكير هذا اللهم بارك 120 درهم. هادي نتوى، اللهم بارك. 2400. هاد نتوى دار. اللهم بارك. هاد نتوى دار. هذيك دارة، هذيك نتوى. هذيك شحال دايرة؟ 2400، 120 درهم. اللهم بارك، زوينة. هادو الذكور هادو تما زوينين، اللهم بارك. وهاد العتوقات شحال الثمن ديالهم هادو؟ هادو 120، 2400. 2400 بثلاثة. هانتوما الاخوان العتوقات بثلاثة 2400، اللهم بارك، بحال حساب 40 درهم الوحدة. الله ييسر لك يا عمي، الله ييسر لك، الله يسهل عليك. هانتوما الاخوان اللهم بارك، الدجاج البراهما الاخوان، اللهم بارك، الدجاج زينة اييه. اللهم بارك، اللهم بارك. بيضات يا محمد ما نسيتيها. دجاجات الروس. لا. هانتوما الاخوان اللهم بارك. شحال الثمن ديالهم اخويا؟ ال réclame نغلى على مسكين. شحال تقريبا الثمن؟ فلاحية. الثمن؟ ديري لهم 200 درهم. 200 درهم البياد. كي الفروج كي ما يلقاش في العالم الثمن. البلاد اللي خرجات وكاع ما غديرش ليه الثمن. هانتوما الاخوان كما كتسمعوا راه 200 درهم الحبه، اللهم بارك. كي الفروج كي العتوقه. خويا هشام باقا شي حاجة في هاد السلام؟ تخلي التليفون ديالك يا هشام، تخلي التليفون ديالك. قول لي الرقم ديالك خويا هشام. 06 73 45 41 46. اخوان اللي خاصاتو شي حاجة في هاد السلعة هادي، اللهم بارك، دجاجه ولا الفروج راه موجودة عند الاخ ديالنا هشام، راه الرقم ديالو راه في الفيديو الاخوان. الله ييسر لك اخويا هشام. ها انتم الاخوان اللهم بارك، فرارج الاخوان، العتوقات، اللهم بارك، السلعة راه موجودة والخير موجود الاخوان. السلام عليكم خويا، كي داير؟ بخير هاني. شحال الثمن ديال هذوك الفراج اخويا؟ الله يحفظك. بثلاثة 5000، 5400 بثلاثة. ها انتم الاخوان كما كتسمعوا الفرايرجات ثلاثة، اللهم بارك، راه 5400 ريال. والثمن ديال هذوك العتوقات اخويا؟ 900 ريال الوحدة. ها انتم الاخوان هاد اربعة العتوقات اللهم بارك راه 900 ريال الوحدة. ثمن زوين الاخوان مقارنة مع الايام الاخرى، اللهم بارك. والدجاج راه مليح الاخوان، لا مرض لا والو. الله ييسر لك المرضي، الله يسهل عليك اخويا، الله يعاونك. ها انتم الاخوان اللهم بارك، اللهم بارك، البيض البلدي الاخوان، وبيض البلدي راه كبير الاخوان، اللهم بارك. السلام عليكم خويا، الثمن ديال البيض الله يرحم لك الوالدين؟ عطينا 44 ريال. 44 ريال اللي عاطين. ها انتم الاخوان كما كتسمعوا راه المعطى ديال البيض الاخوان راه 44 ريال، الثمن اللي كاين اليوم 44 46 على حساب النوع ديال البيض الاخوان، اللهم بارك. 46 44 هي اللي كاينه اليوم 44 46، يعني 2 درهم ونص ما بقاتش. 2 درهم ونص. السيمانة اللي فاتت كان 50 ريال اللي كان. ها انتم الاخوان كما كتسمعوا راه اليوم 44 46 ريال. الله ييسر لك المرضي، الله ييسر لك. ها انتم الاخوان اللهم بارك، فرارج ملاحة الاخوان، اللهم بارك، السلعة مليحة. الحمراء ردوا الدجاجة. ها انت الاخوان اللهم بارك. ولا. سقيتو قلت تحوليه. وياه اللهم بارك، السلعة مليحة، السلعة راه باينة على وجهها. الله يحفظك. شحال الثمن ديال الواحد؟ شحال الثمن ديال الفروجه؟ 17. الله يحفظك. شحال الثمن؟ شحال الثمن ديال 1700 الواحد؟ انتم الاخوان اللهم بارك، راه 1785 درهم للفروجه الاخوان. وكاين الصفا وكاين الصلاح النقاط. ممكن تخلي لي من رقم التليفون ديالك؟ مرحبا. قول لي النمرة. 0628 06 28 52 52 19 44. الرقم ديال الاخ ديالنا اللي خاصته شي حاجة راه يوجدها ليه ويتوصل معاه. الله ييسر لك الامور، الله يسهل عليك. سلام السلام. انتم الاخوان اللهم بارك، بيبي مليح بلدي الاخوان اللهم بارك. الثمن ديال المعقل اللي عطانا خويا؟ 5600. شحال قلتي اليوم؟ 5000. انتم الاخوان راه 5600 اللي عاطينو راه كاينه، هو طالب 6000 راه ما كايناش. اللهم بارك، راه بيبي مليح. والبيض الثمن ديالو شحال داير اليوم؟ بيبي 70 والدجاج 50. ديال البيبي داير 70 ريال وديال الدجاج 50 ريال. انتم كما كتسمعوا الاخوان راه الدجاج 50 ريال وديال البيبي راه 70. الله ييسر لك المرضي، الله يسهل عليك.